كيبدا فيلمنا في هذا المطار. جيل وكايل كيكونوا كيتسناو صاحبتهم اللي سميتها ايفا اللي كيكونوا غاديين لواحد الجزيره. وهنايا كتوصل ايفا وكتجيب معاها الحارس الشخصي ديالها وكيسولها صاحبها علاش جابتو، وكنعرفوا منها باللي باها كيخاف عليها بزاف. وهنايا غادي نتعرفوا على عائله اخرى اللي متكونه من واحد الجده وواحد الجد ومعاهم الحفيده ديالهم اللي سميتها غريس، وحتى هما غاديين في نفس الرحله لهذيك الجزيره. وهما غاديين غريس كيطيح ليها الدبدوب ديالها، وهنايا كتبقى تقلب عليه، وملي مشات تقلب عليه تضحات مع ايفا، وايفا كتبدا تغوت عليها. وهنايا البنت كيبقى فيها الحال وكتمشي عند جدها كتبكي، وكيبقى فيها الحال ايفا علاش غوتت على البنت، وكتمشي تقلب ليها على الدبدوب ديالها وكتجيبو ليها، وكتفرح بزاف غريس وكيشكروها. ومن بعد كتمشي تجلس حدا الحارس الشخصي ديالها اللي سميتو براندون وكتشكرو حيت ديما واقف معاها. وهنايا كيسولها علاش بغاتو يمشي معاها، وكتبدا تقول ليه باللي من نهار ماتت امها وهي كتحس بالامان غير معاه، وكتقول له وياك تقول هاد الهضره لصاحبها. ومن بعد كيركبوا في الطياره وكتبدا الطياره كتزعزع، وكيكونوا مطبات هوائيه شويه قويه، ولكن البيلوت كيقول لهم باللي ما تخافوش هادشي كيوقع. ولكن المشكله هي ان غريس شافت الموتور ديال الطياره كيتحرق. وهنايا كيبقى يقول لهم البيلوت وجدوا راسكم غادي نهبطوا هبوط اضطراري، ولكن كنتفاجئوا ملي كيتهرس السرجم ديال الطياره وجزء كبير من الطياره كينفجر. وللاسف بزاف ديال الناس طاحوا من الطياره من الفوق، والبيلوت ما كيقدرش يتحكم في الطياره وكيهبطها في البحر. ولكن ايفا وصحابها ما غرقتش بهم الطياره، وكتكون ايفا خايفه حيتاش الام ديالها العام اللي فات ماتت غرقانه. ولكن كيبقى معاهم واحد المضيف ديال الطيران اللي سميتو فريد هو اللي كيهدنهم. وهنايا كنشوفوا براندون اللي كيجيب هذيك البنت الصغيره وجداتها وكيكون عتقها من الموت حيت كانت غتموت غارقه. وملي سولات على راجلها قال لها بلي للاسف الراجل مات، وكيبدا يهدن فيهم وكيقول لهم مادام الاكسجين مازال ما تخافوا من حتى شي حاجه. وحتى البيلوت عيط للطوارئ باش يعتقوا الناس اللي مازالها في الحياه. وهنايا براندون كيوصي فريد باش يجيب له الاكسجين، ولكن كيلقى كاع داكشي اللي عنده خوا وسالا وما بقاش. وكيقول لهم براندون بلي غيمشي ينزل لهداك الجزء اللي غرقان لتحت غيغطس باش يمشي يقلب عليهم، حيت الطياره غرق غير الجزء الامامي ديالها، اما اللور باقي مازال ما غرقش وما دخليهش الماء عليها، باقيين كيتنفسوا الاكسجين وباقيين في الحياه هادو اللي بقاو. ومسكين كيمشي يقلب على الاكسجين وكيبقى يعوم حتى كيوصل ليهم، ولكن مسكين كتهاجموا واحد السمكه ديال القرش وكيهرب منها دغيا وكيطلع عليهم هذاك الاكسجين اللي لقى. وكيوصي ايفا وكيقولها باش تهلا في راسها حيت ما غاديش يقدر يحميها الوقت هذا كامل. ومازال ما كملش هضرته هي تجروا هذيك السمكه وكلاتو، وكيبقاو كلهم مصدومين وكيمشيو يوقفوا في اخر جزء من الطياره اللي مازال ما وصليش الماء. وكتكون ايفا في حاله هستيريه وكتبكي على براندون اللي مشى. وهنايا الجده كتبدا تصبر فيها وكتقدر تعالج الهرس اللي في يد كايل. وهنا كيبان لينا الفريق ديال الانقاذ اللي جايين في الطياره. ونرجعوا لايفا اللي كانت كدابز مع جاد اللي كان كيقنعها باش يطلعوا ويعوموا باش يطلعوا الفوق، ولكن هي كانت كتقول له بلي خاصنا ضروري نتسناو فريق الانقاذ. ولكن هو كيكون ما تايقش في البيلوت واش عيط لهم ولا لا. وهنايا فريد كيسول الجده وكيقولها فين تعلمتي الاسعافات الاوليه، وكتقول ليه باللي كانت ممرضه في الجيش ايام الحرب ديال العراق وتما تعرفت على راجلها وكانت ما متيقاش باللي ما غتبقاش تشوفه. وهنايا كيبداو يشوفوا اسماك القرش كتاكل في الركاب اللي كانوا ميتين تما، وكتبدا الطياره كتغرق كتر وكتر. وهنايا كيقتنعوا باللي خاصهم ضروري يعوموا ويطلعوا حيت الا بقاو هكا الماء غادي يزيد يغرقهم وغيموتوا غارقين. ولكن حاجه وحده مخوفاهم وهي اسماء القرش. وهنايا ديك البنت الصغيره غريس كتقول لهم باللي قريت باللي الفقاعات كيخوفوا اسماء القرش. وهنايا كيتعصب كايل وكيقول لهم كيفاش غتثيقوا بالهضره ديال البنت صغيره، وانا ما غاديش نقدر نضحي براسي غير على قبل هضره خاويه. ولكن فريد كيقول ليه بلي ما عندناش حل اخر وكيتفقوا باش يطلعوا، ولكن خاصهم هذيك اللبسه ديال الغواصه. وهاد اللبسات غيلقاوها في البلاصه ديال الشنطات، والمشكله ان البلاصه ديال الشنطات غرقات بالماء. وكتقول لهم بايفا باللي هي اللي غادي تطوع وتمشي تجيبهم. وهنايا فريق الانقاذ كيقدر يشوف الطياره محطمه وكيهبطوا
جوج من امهر الغواصين اللي كاينين، وهنايا كيشوفوهم من السرجم، وكلهم هنايا كيفرحوا وكيحسوا بالامل، ولكن كيشوفوا باللي كاينين موراهم اسماء القرش، وكيبداو يقولوا لهم باللي القرش راه موراكم، وملي كيدور ما كيلقاهش، ولكن فجأة كيهبطوا من رجليه وكياكلوا. اما الغواص الثاني حتى هو كيكون كلاه القرش، وهنايا غادي يرجعوا يطبقوا الخطه ديال انهم يطلعوا بوحدهم لسطح الماء. وكتقول لهم باللي شفت باللي الغواص الثاني جايب معاه اللبسات ديال الغواصه، وفعلا ملي كتطلع عليهم تحت الماء كتلقى الكارطه تمايا. وهنايا كيقرر جاد هو اللي يهبط يجيبهم، ولكن غير كيهبط كيجي عنده قرش وكيقطع عليه رجليه وكيجبدوه دغيا قبل ما تاكلو كله. وهنايا كتبدا الجده كدير ليه الاسعافات الاوليه وكتربط ليه رجليه باش ما يبقاش ينزف ويموت. وهنايا كيستوعب باللي ما غاديش يقدر يعتق راسو، وكيوصي ايفا يطلعوا غير هما، اما هو ما غاديش يقدر. ولكن الجده كتقول ليه ما تفقدش الامل، انا شفت في الحرب شي جنود اكثر منك، وخا هكاك بقاو في الحياه. ومن بعد ايفا كتنزل وكتلقى ديك الشنطه اللي فيها اللبسه ديال الغواصه، ولكن ملي كتطلع كتقول لهم باللي كاين غير 4 ديال اللبسات. ولكن هنايا الحال كيتزاد على جيد وكيبدا يستسلم للموت. وهنايا ايفا كتعتذر ليه حيت هي اللي خلاتو يتسافر معاها، ولكن كيقول لها باللي كيبغيها، وهنايا كيموت. واخا ايفا كانت كدير له الانعاش ولكن ما قدراتش وبقات كتبكي، وكلشي تصدم من هادشي اللي كيشوفوا قدامهم. وهنا الماء كيبدا يطلع عندهم، وكتبدا ايفا تقول لهم الخطه اللي غتستعمل، وباللي غادي يلبسوا اللباس ديال الغواصه، ومن بعد غيديروا الجيلي سترة النجاة وهي اللي غادي تطلعهم الفوق، وقبل ما يطلعوا غادي يديروا دوك الفقاعات باش يبعدوا عليهم القرش. اما كايل ما كيكونش عاجبو الحال حيت ما كيقدرش يعوم، عنده فوبيا من الصغر، كان غادي يغرق ملي كان صغير في لابيسين وعليها دابا ما غيقدرش. وايفا كتبدا توصيه وكتهدنو وكتقول ليه باللي غادي تسدني فيك غير 2 دقائق ومن بعد غادي تطلع دغيا. وهنايا كيبدا يتهدن، وهنايا كيبداو يلبسوا اللباس ديال الغطس. وكتعرف ايفا باللي الجده بغات تضحي براسها وتعطي اللباس ديالها لشي واحد اخر. وملي كتشوف السمكه ديال القرش كتلهي البنت الصغيره باش ما تشوفهاش وتخاف. وايفا كتسولها شنو بغيتي تولي ملي تكبري، وكتجاوبها باللي بغات تولي دكتوره بيطريه باش تعاون الحيوانات. وملي كتسولها وانت يا ايفا كتقول لها بلي غنكمل قرايتي في الحقوق باش تحقق الامنيه ديال باها وتولي محاميه واعره. وهنايا كنشوفوا باللي الطيارات قسمات على 2 وكيبداو يخافوا. وكتبدا ايفا تقول لهم باللي كاينين غير 2 اسطوانات ديال الاكسجين، وحده غتبقى مع البنت الصغيره وحده غادي يبداو يتناوبوا عليها، وكل 2 دقائق واحد غيديرها والاخرين غيصبروا. وهي كتعطيهم النصائح، كتقرب منها الجده وكتقول لها تهلاي في غريس. وكتفهم ايفا باللي الجده غادي تستسلم للموت وما غاتمشيش معاهم. ومن بعدها كتوصي حفيدتها وكتقول لها سيري انا غنجي من موراكم باش نحميكم، وكتطلب منها تبقى ديما مع ايفا وما تبعدش عليها. ومن بعدها كينزلوا هي وغريس كيعوموا وكيلحقوا عليهم كايل وفريد. وفي الطريق ايفا كتشوف كاينه واحد سمكه القرش جايه، وفعلا كتبدا دير دوك الفقاقيع والاسماك ديال القرش كتبعد. والحسن الحظ ان ديك الحيله صدقات. اما الجده كنشوفوها جالسه في اخر نقطه في الطياره والما كينزل عليها، وكنعرفوها باللي ضحات براسها وماتت. كايل كيشوف باللي الجده بقات وكيتخلع، وهنايا كتجيه سمكه القرش وكتاكلو. فريد غير كيشوف داكشي كيهرب وكيمشي دغيا عند ايفا وغريس وكتعطيه الاكسجين باش يتنفس شويه. كيكملوا طريقهم وكيبداو يقلبوا على الباب ديال الطياره اللي غيخرجوا منه، وفعلا كتعطيه غريس للفريد وكيخرجوا هما للواله. يلا هي جايه تخرج كتشوف القرش وكترجع للور، كتبقى واقفه والقرش كيمشي وكيخليها. وهنايا كتبدا تطلع شويه بشويه، ولكن المشكله ان الاكسجين كينخفض في الدم ديالها وكتفقد الوعي، وغير كتوصل للفوق كتقدر تفيق. وملي بدات كتعيط على غريس وفريد ما كتلقاهمش، وبالصدفه كتلقى اللعبه ديال البنت الصغيره وكتشدها. وهنايا كتبان الهليكوبتر وكتبدا تشير ليهم وكينزلوا لها الحبل باش يطلعوها. ملي كتطلع كتفاجئ باللي غريس وفريد ديجا طلعوا وكتفرح ليهم بزاف حيت باقيين عايشين. اما البنت الصغيره كتسول على جداتها، وايفا كتقول لها للاسف الجده ديالك ماتت، وكتعنقها مسكينه وحيت كيبقى فيها الحال عليها. وهنا كتعطيها اللعبه ديالها وكيسالي الفيلم هنايا.